بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو في الفيديو دوزيام اللي راح يكون على فاريابل اليتراتوار. قبل ما ندير هذيك الاولى تفكرت اللي هي probability. كي تكون مثلا عندي انا هنايا غاما لونسومبل دي زيفينمون غاما، زعما باغ اكزومبل غدوة واحد تصب شتا تكون شميسة ولا الريح، ولا كل واحد عنده probability. زعما قال هذيك 20 30 50. كي نجمعو البروبابيلتي تاع لي زيفينمون لازم يكونوا 100%. قال مثلا زعما عندي انا غدوة كيما في لابياس في الدراهم سوا بيل سوا فاس، معناتها هذيك لا probability تاع البيل هي 1 sur 2 50%، ولا 50%. كي نجمعهم 100%. نقولو لي فاريابل اليتوار سوا les variables aléatoires, soit gamma A pour P pour un espace. Toutes les applications X est une variable. In X, une application est une variable définie, le gamma de gamma, l'ensemble des cas possibles dans R, tel que quel que soit un ensemble appartient à R, l'ensemble réciproque. Qui dit la fonction réciproque à l'ensemble هذا، زمان عندي l'ensemble 1 2 1، مثلا زعما عندي ان انصومبل 2 2 3 5 6 7 8. لازم نلقى لي كا دو باز غاما، لي كا دو باز اللي لقيتهم. تسمى شغل انا كي ندير ان طرافاي ولا ان ايفينمون يكون دي بروبابيليتي. هذوك راح نابليكي عليهم ان فونكسيون اكس ولا ان ابليكاسيون اكس تديني الاي، تديني ان اوتر اونسومبل. كي ندير العمليه العكسيه شغل عاود توليت لهذاك لي كا بوسيبل. زعما كيما هنايا موضحه، كيما هنا موضحه هاليك اكس دو اي جي هي اي بلس جي باغ اكزومبل. ندير دي دو فوا هاليك جات دي دو فوا. واش معناتها؟ راح نرمي ان دي راه مرقم من 1 ل 6، هو فيه 6 فاس، كل 1 2 3 4 5 6 6 فاس نرميه دو فوا. واش راح يكون عندي لي بروبابيليتي؟ راح يكون عندي دي كوبل باسكو رميت دو فوا. راح تكون عندي الان كاين الاولى ايماجين كانت مع الان، الضربه الدوزيام واش راح تكون سوا الان سوا 2 سوا 3 سوا 4 سوا 5 سوا 6. تسمى راح تكون عندي لي زونسومبل 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6. واذا كانت الاولى هي 2 واش راح يكون لا؟ تسمى راح تكون 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6. واذا كانت الضربه الاولى 5 واش راح تكون؟ هكذا نديرو توالي 5 راح تكون 5 5 1 5 2 5 3 5 4 سوا 5 6 سوا 5 6. هاولي كي درت لا فاريابل اليتوار على هذوك لي زيفينمون اللي كانوا عندي، واش خرجوا لي؟ كي يكون الاكس اي جي نجمعهم تولي عندي في الاول هو 2 باسكو 1 1 هو 2 3 4 5، وكي نجمعهم 6 7. كي نجمع 2 2 3 لازم ما نعاودوش يطيحوا لي من 2 ل 2. كي نجمع هذوك لي زونسون عندنا دو تيب تاع لي فاريابل اليتوار. فاريابل اليتوار ريال، كاينه ديسكريت كاينه كونتينيو. loi de probabilité quel que soit x appartient هاك probability تاعو بي دو اكس. بي دو اكس يعني بي دو اكس صغير راح ينتمي هذا هاولي اكس صغير probability loi de probability. كي نجمع لي probability تاعهم نلقى الان فونكسيون دو ريبارتيسيون. هذه راح تكون في الديسكريت، راح تكون شغل من مجال لمجال. عندي القيم هامليك واحد تكون من المول لانفيني. هذيك الاول قيمه تكون زيرو، حنا نرسموها بخط طويل زيرو.
وراح تكون اف دو اكس ايكال زيرو باسكو راهي في الزيرو. كي تكون من القيمة الأولى للقيمة الثانية راح تكون البروبابيليتي تاع القيمة الأولى، ومن القيمة من القيمة الثانية للقيمة الثالثة البروبابيليتي تاع الدوزيام، وهي رايحة اف دو اكس هي لا سوم تاع لي بروبابيليتي تسمى فوالا هذيا تسمى اف دو اكس. هنايا اف دو اكس دايما كيما نقولوا دايما تجمع دقيقة برنامج دايما تجمع اللي قبلها. غلط انا فيها هذه كور probability فوالا. نشوفو ديسكريت هايليك ودو probability هايليك اكزامبل عليها فونسي اون بياس تسمى هنايا. شوفو فونكسيون دو ريبارتيسيون فوالا تسمى الفونكسيون دو ريبارتيسيون. دايما كي تكون انا غلط فين مو فونكسيون دو ريبارتيسيون راح تكون البروبابيلتي تاع ما قبلي والبروبابيلتي تاعي الزائد تاعي. تسمى معناتها زعما البروبابيلتي تاع البروبابيلتي تاع الطروا هي تاع دو والان تاع دو والان وهي رايحة. تاع الطروا هي تاع دو والان وهي رايحة. تاع الكات هي تاع الطروا تاع دو والان هايليك تاع الكات هايليك وراهي تاع دو والان دو طروا. ليسبيرونس تاع فاريابل اريثماتيك ليسبيرونس هو لا سوم تاع الاكس في البروبابيليتي تاعو. تسمى عندي كيما هنايا عندي الزيرو في الواحد على 4 زائد 1 على 2، 1 في 1 على 2 زائد 2 في 1 على 2 تسمى هنا زيرو، وهنا 1 على 2 زائد 1 على 2 تسمى 1. هنا ليسبيرونس ما عندها حتى علاقة. والفاريونس هي ليسبيرونس تاع اكس كاري ناقص ليسبيرونس تاع اكس كقيمة. هذه نشوف فيها مجال، هذه تحسبها اكس كاري فوا بي دو اكس كاري كذا منا، وهذه قيمة تاع اكس اللي لقيتها زعما نقولو هنايا نديرها كاري. وفي الفاريابل اليتوار ديسكري كي يعطينا بار اكزومبل يقولنا حسب تاع مجال قال مثلا زعما probability تاع اكس ينتمي الأ مفتوح والبي مغلوق، هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون عند البي ناقص لا فونكسيون دو ريبارتيسيون عند الأ. ومن هون نديرو كل الحالات. ايماجيني فتحنا البي نحينا تولي اصغر تماما. واش معناتها؟ نزيدو نديرو هنايا ناقص probability دو بي، وزعما نقولو هنا غلقناها وهنا بقات كيما راهي هكذا كيما راهي هنايا. واش نديرو؟ زائد probability دو ا. غلقناها هنايا عند الأ وفتحناها عند البي. واش معناتها؟ زائد probability دو ا ناقص probability دو بي وهي رايحة. زعما نقولو مثلا اكس أصغر مثال عند أصغر من بي مثال زعما نقولو أصغر من يساوي بي. معناتها الفونكسيون دو ا تولي غير محسوبة مكاش. لا راح تولي لي واحد ماشي أصغر تماما من بي. مثلا بي مقبل واش معناتها واحد. معناتها شوف كي نقولو مثلا زعما عندي فونكسيون دو ريبارتيسيون تاع تاع حنايا كيما زعما نقولو تاع اكس أصغر من 3. واش معناتها الواحد باسكو في لافاز الواحد ناقص بروبيل تاع هذه ناقص ولا مثلا نقدروا نوسيوها ليسونسيال. من بعد نفيريفي ان شاء الله نعاود عندي نفيريفي ان شاء الله. واذا كان في لي كومونتير ولا فاريابل اليتوار كونتينيو
فاريابل اليتوار معروفة بحاجة، عندهم خصائص. densité de proba، une fonction de densité. f est une fonction de densité de proba si f une fonction quel que soit x f de x supérieur à 0 تحقق هذا الهدف. والانتجرال لا somme تاع الانتجرال تاع f de x égale 1، وهاو القانون تاع الانتجرال. في الكونتينيو ما كاش أصغر أو يساوي أو أقل، أصغر أو يساوي أو أصغر تماما، كلها بنفس القانون. هنا أغلق أفتح اللي جات fonction de répartition de b. هنا fonction de répartition de b انتجرال من a ل b هو الفونكسيون دو ريبارتيسيون في b ناقص فونكسيون دو ريبارتيسيون، ولا f de b هي تقدر تقول هي الدالة تقريبا، هي الدالة هي الدالة الأصلية. الدالة الأصلية فونكسيون دو ريبارتيسيون أو الانتجرال. انتجرال هنا في الكونتينيو فونكسيون دو ريبارتيسيون هي الدالة الأصلية. x هو الدالة الأصلية تاعو هو x كاري على 2 باغ اكزومبل، ولا 1 على 2 جذر x الدالة الأصلية تاعو هي جذر x. هاو اكزومبل تاع الدالة f بي دو x انفيريور على b هو f دو b هو الانتجرال تاع الزيرو من ا ل b x انفيريور ا b تسمى باسكو راهي محصورة بين ا و b. بي دو x سوبيريور ا تسمى تفوت ال a، 1 ناقص f دو a. بي دو x محصورة بين b و ال a هو الانتجرال تاع الدالة الانتجرال عند القيمة الكبرى ناقص الانتجرال تاع القيمة الصغرى. ليسبيرونس هو الانتجرال تاع f دو x موان لانفيني بلس لانفيني. x عموما راح يكون ثابت، تسمى في كثير من الحالات خرجوه يعني ما تخليوش، لما خرجوه برا الانتجرال ما يأثرش، هو يكون كونستون في اغلب الاحيان. مش لا فاريونس هاي القانون تاعها معروف، اسبيرونس دو اكس كاري ناقص ليسبيرونس دو اكس تحسبو كاري. هنايا راح يكون انتيراسيون، هنا ما كاش قيمه واحده ديرها. ليكارتيب هو جذر لا فاريونس. هنايا دوكا نحبسو، و بروشان فيديو ان شاء الله نديرو فاريابل الياتوار ايزيال.